السلام عليكم بنات، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله تكونون بخير. اليوم فيديونا راح نسوي بيه سبع بهار، وهاي المكونات، البهارات الاصحاح. هنا عندنا هيل وكبابة وجوز الطيب ودارسين، وهنا عندنا هاي كزبرة، وهذا بسمار قرنفل، وعندنا هنا كمون وورق غار. هسه حبايبي راح اول بداية نبلش نحمسهن. يعني هسه حبايبي راح نخليه بالطاوة شوية على النار، نسهسهه وبعدين نطحنه. تعالوا ويانا حبايبي. هنا حبايبي خليناها بالطاوة وراح نخليها على النار. نسهسها على النار حتى تروح من عندها الرطوبة. هسه حبايبي سهسهناها شوية وراح نتركها تبرد، يلا نطحنها. هنا حبايبي دقيتها بالهاون حتى يكون خفيف بالطحن على المطحن. وهنا هذا النوم بصرة هم فلسناه ونظفناه وراح نسهسهه ونطحنه حتى نجهزه لرمضان. هسه راح نسهسه النوم بصرة حتى شوي ننشفه حتى نطحنه. يفيدنا المرقة القيمة. هسه حبايبي راح نسهسه السمسم ونحضره نجهزه للتمر الرمضان. هاي وجبة كبيرة راح نسهسها ونضمها بالحافظة. حتى يكون جاهز. هسه حبايبي صار تقريبا ذهبي. السمسم صار تمام، ننتظره يبرد وبعدين نحطه بالحافظة. هسه حبايبي هذا سبع بهار طحناه وراح نخليه هسه بالعلب، وعندنا هنا هذا النوم بصرة هم راح نخليه طحناه، وعندنا هذا السمسم سهسهناه وجهزناه لرمضان هم راح نخليه بالحافظة. راح نخليهم بالعلب. حبايبي عفنا السمسم يبرد لان يريد له وقت يبرد، وهنا خلصناهن وخليناهن بالحافظة. ولهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا باللايك والاشتراك بالقناة وتفعيل خاصية الجرس حتى يجيكم كل شيء جديد وحلو. مع السلامة.